أنت، إل، هو، إل، هي. طب احنا اتفقنا ان البروناونز او البرونو بنستخدمهم عشان نعرف نصرف الفيرب. طيب تعالوا نشوف ازاي هنستخدمهم مع اول فيرب هناخده مع بعض او فرنسي، واللي هو فيرب سابلي، يعني يدعى او يسمى. انا لما احب اعرف نفسي او اعرف اي حد ان انا اقول اسمه لازم هستخدم فيرب سابلي، زي ما قلنا comment tu t'appelles، انت اسمك ايه، كنا بنرد عليها je m'appelle، انا اسمي. par exemple je m'appelle Alex، زي ما محطوط عندي في المثال هنا je m'appelle Alex. فانا هنا استخدمت ال je عشان انا بتكلم عن نفسي، بقول je m'appelle، انا اسمي. طب لو انا بخاطب حد واقف قدامي وبقول له tu، يبقى tu t'appelles Zoé، انت اسمك زوي. طيب لو انا بتكلم على حد واقف بعيد عني وعايزة اعرف حد تاني عليه، عايزة اشاور له عليه واقول له اسمه، هقول له il s'appelle، il s'appelle احمد، هو اسمه احمد. طيب لو انا عايزة اعرف حد على صاحبتي اللي واقفة بعيد هستخدم ال واقول ال سابيل، ال سابيل فيروز. يبقى نقول تاني مع بعض je m'appelle، je m'appelle Alex، tu t'appelles، tu t'appelles Zoé، il s'appelle، il s'appelle احمد، elle s'appelle، قال سابيل فيروز. وبكده نكون النهاردة خلصنا نوتر نوفيل لوسون، الدرس الجديد بتاعنا، وهقابلكم ان شاء الله في درس جديد. اوروفوار.